حاج تستكلب يا كلب. بس ريحة الأكل كتير طيبة، ما بقدر أتحمل. لحظة، جيتك يا أكل. هي هي هي. wow، أول مرة بشوفه بحياتي. هالأكل ريحته طيبة. هي يا عمي يا عمي، نحن ضيوفك، بتستقبلنا ولا لا؟ طبعا بستقبلكم، مين ما بيستقبل الضيف؟ ولا شايفيني بخيل مثلكم؟ Yes، تفضلوا. انا الي 100 سنة بسوي همبرجر وبطلع معي شي كتير طيب، بس ما بقدر افتح محل. بس انا بضيف اي حدا بشوفه. احترقت اللحمة. لا، اللحمة اللي 100 سنة عم بشتغل عشانها. لك اطلعي كرمال الله اطلعي. لا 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 لا. وي. حريقة حريقة يا عالم حريقة. أنا البطل هون، راح أطفيها.